اليوم حاضره في حفل الاختتام وسعيدة جدا بالتواجد ديالي اليوم مع الزملاء ديالي، وكنتمنى يا ربي هذه الدورة هذه تكون كانت في المستوى، وكنظن انها كانت في المستوى. وكنتمنى دائما التالق لهذا المهرجان، حيث هو واحد الواجهة اللي خصنا نفتخروا بها بزاف بزاف، اللي كتعبر علينا حنا كمغاربه وعلى حسن الضيافة ديالنا وعلى الفن ديالنا، وان شاء الله مزيد من التالق. القفطان ديالي اليوم من ماجوريل، وشعري صراحة انا اللي قديت مكياج راسي داكشي simple، ماشي شي حاجة في شي اطلالة فيها شي ابداع كبير، عادي داكشي بسيط. الحمد لله يا ربي انا بخير دابا وبريت الحمد لله، وان شاء الله يا ربي لا يضر اي واحد، والناس كاملين اللي دعاو معايا الله يشافي المرضى كاملين، حيت شي حاجة صعيبة بزاف انك دوز من حدا الموت وما تموتش، كتعلم بزاف ديال الدروس. المهدي وعاديه مساندته، راه بحال اي شخص صديق كيساندك، راه c'est normal عادية، ماشي شي حاجة اللي ما عرف كيفاش دايرة، راه normal، ما دوزناش قليل، وهو صديق عزيز وتا انا عزيزه عليه، راه c'est normal يوقف معايا كما تا انا c'est normal نوقف معاه لا طاح في شي حاجة بحال هكا الله يحفظ، راه يلقاني في جنبه، داكشي طبيعي عادي جدا. كندوز العيد بحالي بحال المغاربة كاملين، داكشي بسيط simple، ما كاينش شي ابداع ما كي داير. لا لا الصراحة انا ما كنفضلها لا كبيرة لا صغيرة، مساكن الحواله كيبقاو فيا، ولكن الواحد يقضي باش ما عطا الله، ماشي نقول لك كنفضلها كبيرة، الواحد اللي عنده يقضي باش ما عطا الله. المهم هي انك كدير هذاك الواجب ديالك، قدرتي ديرو وهذاك ما قدرتيش ديرو راه ربي كبير وكيشوف. صراحة انا ضد هذا الشيء، حيت الناس كاملين ولات عندهم ولا عندهم انستغرام ولا عندهم الفيسبوك، انا ضد هذا الشيء، حيت الناس مساكن كاينين بزاف ديال الناس اللي ما كيعيدوش، كاين بزاف ديال الناس اللي الطبالي ديالهم كيكونوا خاويين، خاص الواحد يراعي شي شوية. اللي ما عيدوش غنقول لهم ربي كبير، ما تبقاوش تحكروا على ريوسكم، ربي راه كيشوف، صافي ما قدرتيش ما قدرتيش. مبروك عيدكم ويدخل عليكم ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة وباي حاجة زوينة تمنيتوها، والله يشافي المرضى كاملين، والله يوفق الناس كاملين ويسهل على كل شيء يا ربي. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.